السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير نتوما تشوفوا في الفيديو تاعي. mes abonnés، حباباتي، جيتكم اليوم بروتين خفيف ظريف. جبت لكم فيه اقتراح تاع الدنجال. بزاف منا، بزاف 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 اللي عندنا toujours في العائلة اللي ما يبغوش ياكلوا الدنجال، ديريه مقلي، ديريه كغاتا، ما ياكلوش. اليوم جبت لكم واحد الوصفه، وصفه تاع الزعلوك. ما على باليش الا كاع تعرفوها ولا ما تعرفوهاش. l'essentiel، هاد الوصفة تاع الزعلوك تندر بالدنجال، وكي تاكليها ما تحسيش روحك كاع بلي راكي تاكلي في الدنجال. هذه spécialement للناس اللي ما يبغوش الدنجال، parce que الدنجال فيه فوائد بزاف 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 بزاف، لا تعد ولا تحصى. والوصفه الزوجة اللي غادي نجيبها لكم هي وصفه رمضانيه بامتياز، وصفه كنتاكي. ديريها في الدار، حاجة نقية وشابه وتبدلي شوية في رمضان. كما نعرفوا كاين بزاف اللي ما يبغوش المراقي، surtout les enfants كي صوموا، ولا كان نهارهم الاول تاع صيام ما غاديش يبغي لك ياكل لك زيتون ولا محمر، ولا يبغوا غير هاد الصوالح المقرمشين. من مور اللي شربت قهوتي تاع الصباح، احنا نقولوا قهوة اللي هي normalement فطور الصباح، وهو الصح كاع، غير حنا جزائريين اللي ما عندناش عادة تاع ناكلو الصباح. انا وحده من الناس ناكل الصباح، عندي هذيك الماكلة تاع الصباح خير من الفطور، خير من كل شيء. ولفوا روحكم تاكلوا الصباح، كلوا صوالح اللي فيهم فايده، كلوا صوالح اللي فيهم بروتين كيما بيض، كيما فرماج، كلوا، شربوا les jus، كلوا زيت زيتون. المهم كلوا صوالح اللي يكون فيهم طاقة، يخلوك ديري القضية نتاعك صباح مليحه. الا كنتي خدامه تروحي تخدمي en forme، ما تحوسيش كاع على هذاك الفطور تاع 12. من موراها رحت وجدت واحد ال jus يجي بنين، انا نديرها toujours، هذه طريقه تاعي نديرها من بكري. هنا كان عندي ثلاث حبات تاع تشينه قطعتهم. هذه التشينه ما كانتش حلوة بزاف parce que تاع العصير، زدت لها شوية تاع سكر ودرت لها pot yaourt تاع vanille، goût vanille ولا اي goût يعجبكم ديروه، بصح ال vanille يجي غاية في هاد les jus. ودرت شوية تاع حليب وشوية تاع ماء وغادي نميكسي كل شيء. هاد ال jus انا ما نصفيش، نبغي هادوك les pulpes تاعه. par contre الليم صفوه، parce que هادوك les pulpes تاع الليم يجوا شوية مرين، بصح تاع تشينا ما يجوش مرين. ومن بعد نتوما la texture تاعها على حسب نتوما شو تبغوا. انا كيما هكا ثقيل يعجبني، نديره يبرد ونشربه. نروحو للوصفه تاع الزعلوك. في الزعلوك انا شادرت، درت زوج حبات تاع دنجال يكونوا كبار، مسحتهم ونقيتهم، قلعت لهم كاع هذاك القشرة تاعهم الكحله، ما نسحقوهاش هذيك القشره، نسحقوا غير اللب تاع الدنجال. ومن بعد غادي نقطع الدنجال تاعي كاع. الا كان شريتو دنجال وطاح لكم هذاك الدنجال اللي فيه هذيك الزريعه، قلعوها، parce que هذيك الزريعه تجي مرة وما ماشي مليحة l'estomac، ماشي مليحة لصحتنا. قطعوا الدنجال تاعكم des morceaux يكونوا صغار، ما يكونوش كبار بزاف، باش يدبل لكم بالخف. و même ال but تاع هاد الوصفة قلت لكم باش كي يقعدوا ياكلوا ما يعرفوش روحهم راهم ياكلوا. كي ديروا des morceaux صغار غادي يذوبوا، بصح الا خليتوهم des morceaux كبار غادي يعرفوه بلي دنجال، تسما خصكم تتحايلوا عليهم. من مولي تقطعوا الدنجال تاعكم، جيبوا مقلة، من الافضل ديروا فيها زيت زيتون الا كنتو تبغوا ال goût تاع زيت زيتون. لما كنتو تبغوا ال goût تاع زيت زيتون ديروا زيت normal، وخلوا الدنجال تاعكم يتدبل خطره على خطره، حركوه حتى يدبال، même يشرب لكم هذاك الزيت. ما تزيدوش الزيت، ما تقعدوش تعاندو فيه، parce que الدنجال يشرب. لا قعدتو تعاندو فيه غادي ديروا يطرو تاع زيت. لا، غير بشوية تاع زيت تقعدوا تخلطوا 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 حتى يدبل لكم هذاك الدنجال تاعكم. من مولي يدبل نزيدو عليه زوج سنينات حتى ثلاث سنينات تاع توم. انا توم ما رابيتاش، نبغي ال goût تاعه كيما هكا وما يديرونجينيش. نزيدو عليه حبه تاع طوماطيس تكون مرابيه، ونزيدو عليه مغرف تاع طماطم مصبره، طوماطيس تاع قوطي، ونزيدو عليه شوية تاع معدنوس، الحرار، الملح والكمون، ونخلطوه. ما نديرو له لا ما لا والو، نبلعو عليه شغل نغموه باش يطيب في هذيك la vapeur تاعه، ونخلوه كلشي ça y est، كلشي راه طايب، دنجال راه مدبل، طوماطيس تاعنا دير هكا طيب، نبلعو عليه واحد 5 minutes، 10 minutes هكا، ويكون الزعلوك تاعنا واجد. الزعلوك تاعنا راه واجد. نروح للوصفه الزوجة اللي جبتها لكم اليوم، اللي غادي تولي عندكم ادمان في شهر رمضان المبارك ان شاء الله. ديروها وادعوا لي. نجيبوا les morceaux تاع الدجاج تاعكم يكونوا بالجلده تاعهم، ما تنقوهمش من الجلده، ديروهم في الطاجين ولا في كاسرول ولا وين ما تبغوا طيبوا نتوما الدجاج تاعكم. نجيبوا حبه بصل كبيرة نقطعوها تقطع عشوائي، ما يهمناش حنا الصوص، حنا بينا الدجاج تاعنا يطيب وشغل وتدخلها البنه تاع البصل وتاع les épices. نزيدو عليه واحد مرق دجاج، هذا جامبو ولا ماجيكو ولا اي واحد، نديرو عليه الملح، نديرو عليه الحرار. نديرو الكركم ونديرو السكنجبير ونديرو شوية كاري تاع دجاج، ولا ما عندكمش الكاري تاع دجاج ديروا كاري تاع شاورما، ولا ما عندكمش كاع ما ديروش، ونديروا شوية تاع la moutarde. انا هنا la moutarde ما كانش عندي، ونديروا شوية تاع زيت، ما تكتروش الزيت، ونمرقوا بالماء وكل شيء بارد في بارد، ونديروا هذاك الدجاج تاعنا يطيب. من مور يطيب الدجاج تاعنا نقلعوه نصفوه، وهذيك المرقه ما غاديش نقيسوها، غادي نيتيليزوها في حاجة اخرى. غادي اللي نصفيها شوية من البصل parce que راه فيها des morceaux كبار، ونرمي فيها الروز ونبلعها ونخليها طيب. تسمى شغل ربحت زوج وصفات في وصفه واحدة. بالنسبة للدجاج تاعنا، الخطوة الزوجة اللي غادي نديرها له باش يجينا crispy، قلت لكم يجي كيما دجاج كنتاكي، نسحقوا شيبس. من الاحسن يكون هذا الحار parce que غادي يعطيه واحد اللمسة بزاف شابه، ما يجيش حار بزاف بصح غادي يبدل له كاع ال goût. جيبوا شيبس كما راكم تشوفوا، فتوه كما راني نفتت فيه انا. ديروا الشيبس تاعكم في طبسي ولا في كاش حاجة. في assiette واحدة اخرى اجي ديروا الفرينه، وفي ال assiette الثالثة غادي نديروا البيض، زدت عليه انا شوية حليب، شوية حرور وشوية ملح باش la panure تاعنا ما تجيناش صامطه. الشيبس فيه les épices وكاع بصح البيض صامط، ديروا له شوية ملح، شوية حرور وشوية حليب. ونجيبوا الدجاج تاعنا نرمدوه حاجة الاولى في الفرينه، نرمدوه bien، ومن بعد نفوتوه على البيض اللي رانا دايرين له الحرور والملح وشوية حليب، ومن بعد نفوتوه في الشيبس. انا الدجاج تاعي دوبليت له la panure باش يجيني مقرمش بزاف، درته في الفرينه، عاود في البيض، عاود رديته في الفرينة وعاود في البيض باش تجي فيه couche غليظة ويجي مقرمش. من مور تكملوا كاع الدجاج تاعكم ديروا الزيت يحمى، يكون حامي bien، وقلوا هذوك les morceaux تاع الدجاج تاعكم، وخطره على خطره قلبوهم من يحمروا لكم التحت، قلبوهم في l'autre côté ويجوا بزاف بنان. تقدروا ديروا معاهم هذيك صوص تاع توميه، تقدروا ديروا معاهم الكيتشوب، اي صوص تبغوها. انا رافقتهم ب les frites، وهذاك الصوص اللي بقات لي طيبت فيها الروز، جا بزاف بنين ما نحكي لكمش. وها ولا الزعلوك تاعي. وهذه هي المائدة اللي بارطاجيتها معكم اليوم. صراحة هذه المائدة لو كان تزيدي لها جغرفية تاع حريره وجوج حبه بوراك ماشي تولي طاولة رمضانيه اقتصادية وما داتناش بزاف الجهد وما فيهاش بزاف صوالح. نتمنى الروتين تاع اليوم ان شاء الله يكون عجبكم، ونتمنى تسيو هاد الوصفة وتعجبكم، même الوصفة تاع الدنجال، وما تقولوش لولادكم بلي انا دايرين الدنجال، خليهم هما يكتشفوا. نتلاقوا في فيديو واحد اخر ان شاء الله. bye.